Bien, ندوزو دابا الريفليكسيون توتال. الريفليكسيون توتال هي تري فاسيل. دونك غنديرو واحد من ديوبتر. بيان، نديرو هنا ميليو 1 ميليو 2. هنا ميليو 2. ميرسي. بيان، دونك هنا غادي تكون عندنا لانديس ان، هنا ان بريم. امتى غادي تكون عندنا بعدا ريفليكسيون توتال؟ امتى غادي تكون؟ الا كانت عندنا ان اول شرط ان سوبيريور ا ان بريم. يعني نديرو لو نورمال ديالنا. درنا النورمال. بيان، دونك اجي نرسمو واحد لو غايون. لو غايون دانسيدونت، لونغل دانسيدونت هي اي. دونك قلنا اي سوبيريور ان بريم، دونك اي بس غادي تكون مع ار اي انفيريور ار. دونك ار خصها تكون كبر من اي. دونك هادي ار، دونك اي ار سوبيريور اي. بيان، دونك لاحظوا معايا مزيان، كل ما كبرنا اي كل ما ار كيكبر. في واحد اللحظه غيولي ار ايكالا بي سيغ دو، ياك؟ فاش غادي يولي عندنا ار ايكالا بي سيغ دو، سي ار ايكالا بي سيغ دو، هاديك الساعه كنتحدو على ريفليكسيون توتال، ياك؟ ريفليكسيون توتال. وشنا هي؟ غتولي عندنا واحد الزاويه اي. هاد الزاويه اي غنسميوها اونغل ليميت. لونغل ليميت غادي نوليو نرمزو ليها على الاغلب بهاد الرمز ال اولا ال. بيان، دونك ريفليكسيون توتال امتى كتوقع؟ كاين جوج. اول شرط بعدا خص يكون ان سوبيريور ان بريم. ان سوبيريور ان بريم كار باسكو اي ار خصها تكون سوبيريور ا اي، يعني خصو يبعد. علاش؟ حيت لا كانت ان سوبيريور ان بريم دونك هنا ار كيقرب، دونك واخا اي غادي يولي بي سيغ دو، اي ايكالا بي سيغ دو، و ار ما غتكون باقا ما كتساويش بي سيغ دو. هذا هو المعنى. فهمتوا كيفاش؟ دونك لو غايون دانسيدونس هو هذا جاي من هنا، و ريفراكتي لو غايون ريفراكتي هو هذا. غايون فليشي هو اللي كيرجع كينعكس، ريفراكتي هو اللي كينكسر. بيان، اي ليميت. دونك كيفاش غادي نحسبوا اي ليميت؟ بعد فاش ندويو على هاو ريفليكسيون توتال، ريفليكسيون ولكن ماشي ريفراكسيون، ريفليكسيون. خص جوج ديال الحوايج يتحققوا. خص اول شرط هو ان سوبيريور ا ان بريم. دوزيام شرط غنجبدو هنايا عندنا لو غولاسيون دو او لا لوا دو ديكارت. سنا ديكارت يقول لك ان
sinus I égale à 1 prime sinus R. خص R تكون كتساوي بي سيغ دو، والسينوس ديال بي سيغ دو هو 1، دونك غتبقى ليا 1 بريم. دونك سينوس I limite égale sinus I limite égale à n prime sur n équivaut ياك أن I limite égale l'arc sinus ديال S ديال n prime sur n. Très bien. Donc deuxième سالط هو خص يكون I limite égale l'arc sinus ديال n prime رد البال n prime sur n، و n prime غادي يكون صغر من n. بيان، دونك غادي نديرو l'arc sinus ديال واحد صغر من ان، هذا هو المعنى. دونك I limite خاصها تجي صغر من بي سيغ دو. متفقين؟ كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد I limite. دونك هادشي اللي كاين فيه ريفليكسيون توتال تري فاسيل، سهله مالا.